Assalamu alaikum wa rahmatullah. Today with another lesson in study skills. This is the Cornell Method in taking notes. الدرس كنت بنخليه من بعد عن نقادو. But because some of my friends on YouTube بعض المتابعين أصدقاء المتابعين صيفطوا لي بأن عندهم الراتراباج وفي الراتراباج they still have the Cornell Method to be tested on. That's why I have prepared to do it today. anyway إضافة لداك الشيء اللي قريتيه في القسم إن شاء الله من وراء الفيديو القصير غادي توضح لك الصورة أكثر على the Cornell Method and how to use it. كنتمنى أنكم تستعملوها أكثر حتى لحياتكم الدراسية حيت مفيدة بزاف وبسيطة يعني ماشي باش ندوز بها الامتحان and we forget completely about it. Let's start على بركة الله. Okay, there are many note-taking styles. But there is no single style that suits every student. كما عرفتوا كاين بزاف كاين standard method, Cornell method and other methods. يعني ماشي كل method تخدم لكاع التلاميذ كل واحد اش تخدم ليه. But many university students have found that the Cornell method in taking notes is effective for lectures or reading. يعني تقدر تخدم لك هاد الكورنال ميثود ماشي المحاضره ديالك باش تدون فيها داكشي اللي تقرا في المحاضره ولكن كذلك الا بتقرا بها كتب حتى هي كتساعدك بحال ديك 4 SQR 3 R's تا هما تيعاونوك باش تقرا شي كتاب وتستوعب المضمون ديالو. The Cornell System is both a note taking and a study system. يعني نظام تاع الدراسه. There are 5 R's that you should follow to use this system fruitfully. يعني 5 الخطوات 5 الأرز الاختصار ديالهم إلا تبعتيهم بتي تاخد ثمار ديال هاد النظام كي تخدم به بسيط جدا. أنا لقيت كاين بعض الإضافات كاين تيقول 6 steps كاين but mostly 5 يعني إضافة لداكشي اللي قريت في القسم راه غتوضح لك هنايا كيفاش تخدم به. Please have a look at this picture. عندي هنايا شوف الورقة كمقسمة على 3 parts. عندي واحد البارت كبيرة هي هادي note taking area. هادي هي باش تخدم في القسم نتاعي فاش يقول المحاضر الأستاذ ديالك تخدم بهاد البارت. And then we have Q column. كاين هنايا هاد العمود. Then we have summary at the bottom. اوكي عقلوا لي على هاد الشكل حيت هو اللي بغيت نهضر عليه مباشرة. Note taking area هنا Q column here and then we have summary. Okay. The 5 R's اللي هما عندي record, reduce, recite, reflect, then review. نشوفوا كل وحدة بوحدة وش تعني. Record. First, prepare your note paper by creating a 2-column table and leave one part at the bottom of the page for the summary of all the notes. كي شفنا كي بحرا وضحت لكم في الصورة اللي قلت لكم هي هذه قسمات على 3. Okay. During the lecture أثناء المحاضرة record as many interesting facts and meaningful ideas as you can in the note taking area. يعني في هذا note taking area هي اللي بتبدا تدون فيها أي حاجة جاتك أثناء المحاضرة. هنا note taking area أنا فاش كنت تنقرأ ما كنتش تنستعمل هذه الطريقة صراحة ما عرفتها حتى الأخر ولكن كنت ندير ورقه وتنسجل في التليفون. كنت تنقرب ما امكن نجلس في المقاعد الامامي تنسجل المحاضره في التليفون تنعاود نصنت لها وتنعاود نتيك my notes carefully at home. Number 2 reduce. We have reduce when you leave the classroom باش تخرج من المحاضره ولا من القسم immediately after the lecture من وراء المحاضره مباشره في اقرب وقت. Summarize these interesting facts and meaningful ideas and paraphrase them. كاع داكشي اللي درتي في taking note area بتعاود دير ليه summary ديالو وبتعاود دير ليه paraphrasing. كيف قلت لكم من قبل راه by paraphrasing you engrave the information in your mind. تتعقل على المعلومات اللي درتي ليها paraphrasing بالعبارات والكلمات ديالك. Then write them in the Q column. هذاك paraphrasing اللي درتي تاع most interesting and meaningful ideas بتكتبهم في Q column here. ديرهم على شكل عوارض ولا على main sentences. Okay, now we move to 3. Recite. Recitation means explaining the information in the notes out loud. يعني بحال كتهضر مع راسك او تشرح لراسك out loud بصوت مرتفع. Reread the note taking area. عاود قرا هذيك النوت taking area اللي درتي and then only use the Q column وبدو تستعمل فقط هذاك ال Q column هنايا
بغيت نقرا هذا مره دغيا ندوز عليه وندوز لهاد الكيو كالم ونشوف دوك العوارض دوك الافكار اللي درت انايا ونحاول منهم نستخرج البقيه ديال الدرس. Reread the note taken area and then only use the Q column to recite the facts and ideas of the lecture as full as you can in your own words. يعني غنقرا عندك العوارض اللي درت انا في الكيو اريا ونحاول منهم نبني عليهم داكشي اللي كاين عندي في النوت تيكن اريا. اوكي يعني نحاول بكلمات نستذكر دوك المعلومات. After that من وراء هذا verify what you said with the note taken area to see how well you have learned and if you are able to retrieve the information. من بعد تدير مقارنه بين داكشي اللي استطعتي تستذكر وبين داك النوت تيكن اريا داكشي اللي كاتب في هنايا تاع المحاضره ديالك. If you find difficulty in recalling the information إلا لقيتي مثلا صعوبة في إعادة استرجاع المعلومات learn and recite over again until you digest the information fully. بتنعاود نقرا نتعلم ونعاود ندير recitation again and again حتى نتمكن من هضم المعلومات بشكل كامل. Then I move to reflect. Reflect. By reflect what do we mean? Reflection means thinking about any information you are learning. هذه تنفكر في أي معلومة أنا تعلمتها يا في كتاب يا في محاضرة يا في هضرة يا في نقاش مع الناس يا مع anyone. This process هذا البروسيدور اللي تدير ديال reflection helps you develop your critical thinking. انا كنضركم قريتو الكريتيكال ثينكين وهذا الريفليكشن تاع you think of what you learn or what you hear or what you watch gives you a sense of critical thinking and prevents وكيمنع الافكار from being forgotten rapidly. يعني اي حاجه كتناقشها ماشي كتوصل للسرطه اي حاجه قريتيها وناقشتيها راه ما كتنساش عليك بسهوله دازت فواحد البروسيدور ديال ريفليكشن اخذ والعطاء في الفكره. Try to look for connections between your own experiences. تنعاود تاني تنقلب على هذوك الروابط بين هذوك التجارب ديالي and between other facts and ideas discussed in class or you have found while reading. تنعاود نقلب على هذوك الروابط المشتركة بين التجارب ديالي أنا في حياتي الشخصية أو وبين other facts دوك الحقائق الآخرين والأفكار اللي تناقشوا في القسم أثناء المحاضرة أو لا دوك الأفكار that I have found while reading أو الأفكار اللي لقيت أنا أثناء القراءة ديالي تاع الكتاب ولا whatever. Another way to reflect is to ask questions. كاين بزاف طرق باش to reflect. هذه واحد طريقة أخرى هي بسيطة is to ask questions like بحالاش questions what do I agree with. مثلا عندي شي محاضرة على feminism ولا على suicide ولا people who choose to travel abroad leave their family behind them. مثلا غنبدا نسول راسي what do I agree with اش نتفق معاهم فيه واش تنختلف معاهم what do I disagree with اوكي اش نختلف معاهم فيه which ideas are clear شنو هما الافكار اللي هما واضحين في هذاك الشيء اللي في ديك المحاضره او في الكتاب داك الشيء اللي خديت منه انايا and which are confusing شنو هما الافكار اللي مازال غامضه وكتسبب لي واحد شويه ديال confusion. اوكي what new questions do I have شنو هما الاسئله الجداد اللي عندي انا دابا. اوكي من بعد هاد البروسي تاع الريفليكشن كندوز ريفيو هي النمبر 5 الاخيره. The best way to do it is to reread your notes. افضل طريقه باش دير هاد الريفيو هي تنعاود نقرا دوك النوتس ديك تيكين نوتس اريا تنعاود نقراهم كاملين quickly in no more than 5 minutes before reciting. يعني وقت ما بيت نبدا نراجع تنحاول نقراهم وقت ما تنبي مدرج تنقراهم لمده 5 دقائق الى 10 دقائق كاع لا بقات عندي داك الماتير وتنراجع ليها. عند تندوز reciting ماذا تعني بلاتي brief review reciting كي شفنا من قبل هي تنعاود I read the information out loud. Brief review sessions during a few weeks before taking a test will help you a lot to retain the information in details. هاش قال لك افضل طريقه قلنا هي to read your notes. Brief review sessions يعني خاص تكون عندك هذوك sessions هذوك what do we call them in Arabic sessions. Anyway review sessions يعني كل مره كنراجع فيها شويه during a few weeks قبل ما يبدا لمده اسابيع قبل ما يبدا ليا الامتحان.
تساعدوك انك تسترجع المعلومات بشكل اكبر وفي الديتيلز ديالهم. انا ادفايز anyone، ننصح اي واحد بغى يراجع تبدا المراجعه من نهار. مثلا قريت اليوم عندي حصه اليوم في الصباح ساعتين او 4 سوايع، كي تنسالي تنمشي للدار تنستراح وكنوض الكتاب، تنوض نقرا مع راساتي، تنظم وقتي من البدايه. المراجعه كتبدا من بدايه السيمستر حتى تنتهي السيمستر، حتى العطله عاد تيبدا نظام اخر ديال المراجعه، العطله استعدادا للسنه القادمه. and I wish you the best of luck. Thank you for your support. I hope to see you with another lesson.